ما غاديش نتكلم على التحكيم والمؤامرات والدسائس، وما غاديش نتكلم على تاثير فضيحة التذاكر على اللعابه وعلينا كاملين كمواطنين مغاربه. اليوم غادي نتكلم على اللي اخطر من هذا الشيء كامل. غادي نتكلم على شي مخططات دازو حسي مسي في الخفاء هاد المدة ديال المونديال، ما كاينش اللي لاحظهم ولا يقدر يلاحظهم. هاد الناس اللي دوزوا هاد المخططات كانت نيتهم خبيثة للاسف، عكس نيه وليد الركراكي واللاعبين اللي معاه. داكشي علاش اليوم غادي نخدموا الفار اللي ما عمرو خدم في الماتشات ديال المغرب، وغادي نجبدوا كاع الكوارث اللي داز بين ما نحنا ملتهيين مع المونديال. ونبداو بالبيلانتي الاولى اللي جبدها الفار. كيفاش نصف لتر ديال الحليب عباد الله ولا ب4 دراهم؟ واش كتبيعوا لينا حليب البل ولا واقيلا يمكن كتبيعوا لنا حليب البل؟ كيفاش الفلاح كيبيع لتر كامل ديال الحليب ب3 دراهم وانتم كتبيعوا لينا نص لتر ب4 دراهم؟ زعما هاد الشركات بغاو يربحوا اكثر من القياس، شافوا كل شيء مشغول بالمونديال وقالوا نزيدوا عليهم، ما كاين اللي غادي يتكلم. نساو واش كاين تقنية الفار. وهذوك الشركات ديال المحروقات، كيفاش زعما البرميل ديال النفط نقص باكثر من 40 دولار وانتم ناقصين لينا غير 2 دراهم؟ زعما راكم درتو انجاز. راه 15 درهم اللتر والبرميل داير 70 دولار. غير مقبولة عباد الله وغير معقولة وما يمكنش يتقبلها شي حد. واش هاد الشركات مازال ما بغاو يخدموا النية كي خدم هذا الفريق هذا وخدم وليد الركراكي؟ ولا عندهم النية غير في الكره؟ ولا النية غير كلمة كيوظفوها في الاشارات باش يستقطبوا الزباين؟ والله الا هذا الشيء زعما راه خطير جدا. ما بغيناش ندخلوا في التفاصيل لان يوجد فيها الشيطان، ولكن اللي بغيت نقول على ان هذا المونديال هذا، واخا ما دينا فيه الكاس، وخا احتلينا فيه الرتبة الرابعة مع الكبار، بغيت نقول على انه اولا كنهنوا اللاعبين وكنهنوا وليد الركراكي على المجهودات الجبارة اللي داروها. هذه المجهودات الجبارة اللي دار هذا الفريق هذا في ظرف شهرين ما دارتها حكومات متتالية على المغرب في ظرف سنوات. عطاو اشعاع للمغرب، كبروا سقف الطموح عند المغاربه، خلونا كنفرحوا في زمن الازمات والكوارث. وبالمناسبة بغيت نقول على ان هذا المونديال هذا عرى بزاف الحوايج، وكيقول المثل الحساني عندنا: الله يعطيني الشرقه من ريقي باش نعرف عدوي من صديقي. حتى هذا المونديال هذا عرانا بزاف ديال الحوايج، عرانا الناس الوطنيين الحقيقيين اللي كيبغوا هذه البلاد ويحرقوا عليها الصباط ويعرقوا عليها ال tenue، وورانا تجار الازمات وتجار الفرحة اللي فضحهم مولانا بزاف ديال الحوايج. ورانا الناس اللي عنده الكبد على المغرب والناس اللي مازالت كتبيع في المغرب وكتشري فيه وخلات شهرتنا في الخارج. وراونا الاصدقاء الحقيقيين والاشقاء الحقيقيين اللي عندهم الازمة وعندهم الحرب وعندهم الجوع وعندهم الويلات، ومع ذلك فرحوا معنا. فتحيه لكل الشعوب العربية والافريقيه ولكل العالم اللي ساندنا، ولا عزاء للحاقدين اللي ما قدوا حتى يذكروا سميت المغرب عندما يتحدثون عن دولة ما لعب مع المغرب وكأنها مقيدة ضد مجهول. وهذا عيب وهذا عار. اليوم بينا أيضا، بينا حجم وقوة الإعلام عندنا. للأسف الشديد ما عندنا إعلام قوي، لأن قنواتنا كانت كلها في الوقت اللي كنقلبوا على الخبر وكنقلبوا على التحليل في قنوات اخرى، كنشوفوا القنوات ديالنا ما يقع في ذا العالم. بينا عنا ما عندناش احترافية في الاعلام، بينا على ان ضعاف مجموعة من المجالات، بين بزاف ديال الهفوات عندنا. والاكثر من هذا وذاك، كيقول لنا هذا المونديال وكيقول لنا هاد اللاعبين: واخا ما دينا الكاس كسبنا قلوب العالم، واخا ما دينا الكاس وحدنا العدو مع الصديق، واخا ما دينا الكاس دخلنا البيت كل واحد في افريقيا وفي اوروبا وفي العالم العربي وفي كل دار كان المغرب حاضرا. هذا والله ما دارت وزارة السياحة ولا دارت حكومة ولا الا يديروا هذه الحكومة ولا يديروا حد. هذا داروه شباب امنوا بالوطن، منهم من لم يعيش في هذا الوطن ولكن عنده الايمان بالوطن. وللاسف عندنا هنا مسؤولين عايشين معنا كياكلوا من المال العام وباعونا وشراو فينا وخلاو الشهداء ديالنا كما كيقولوا المصريين بقلاقل. للاسف الشديد هذا الشيء كامل راه اثر على نفسيتنا، اثر على اللاعبين، اثر على الجمهور، واثر حتى على المشهد العام. كنا في فرحه معينة اني ولينا في شوهه معينه. واتقوا الله، كنقولها وكنكررها، اتقوا الله في هذه البلاد هذه. كنزيد وكنأكد على انه اليوم تي وليد الركراكي والفريق ديالو طرحنا امام امتحان حقيقي. السقف طلع بزاف. للاسف سنعود الى بؤس السياسه، سنعود الى مشهد سياسي بئيس جدا، سنعود الى غلاء الاسعار، سنعود بالفار الى مجموعة من الممارسات في مجموعة من المؤسسات، في مجموعة من المجالس المنتخبه. تحياتي لكم.